الله وبركاته. اهلا بيكم. هنتكلم على عطل النهارده من اعطال غسالة الاطباق، وهو مشكلة ضجيج غسالة الصحون. لو غسالة الاطباق عندنا فيها صوت مرتفع، صوت وش او صوت تخبيط، فلازم ننتبه ونحل المشكلة دي. هنعرف ازاي نحلها. طبعا وقت ما نسمع الصوت العالي او الخبط او احتكاك حاجة في بعضها، فلازم ننتبه فورا. ما ينفعش نسيب الموضوع كده، لان ممكن يحصل مشاكل اكبر. اول حاجة هنشوف المكونات الداخلية داخل غسالة الاطباق. بنعمل بوز او ايقاف مؤقت، نشوف الاطباق بتاعتنا. نلقي نظر عليها، الاطباق او الحلل او الكوبايات او الحاجات دي، نشوف في اي خلل او لا. ونشوف المرشات كمان، اللي هي رشاشات بتاعة المياه او المرشات، بتخبط في اي حاجة او مش راكبة كويس، كان فوق او تحت. ده ممكن يسبب كتير من الضوضاء. فديت اول حاجة نشوف عليه رص الاطباق بشكل صحيح. وكمان نشوف المرشات اللي هي راكبة كويس ومفيش حاجة عائق ليها بتخبط منها. وممكن سبب تاني، ممكن لو الباب عدم إغلاقه جيدا ممكن يسبب المشكلة دي. ووضع الأطباق بالشكل الصحيح يسبب المشكلة دي. فهي دي ممكن الأسباب الأكثر احتمالا. لو كل حاجة تمام و نفس المشكلة، صوت عالي أثناء التشغيل، الباب مقفول كويس، وكمان الاطباق محطوطه بشكل صحيح، مفيش حاجه خفيفه او حاجه بتخبط او كوبايات او اي حاجه داخل الغساله. وكمان المرشات مش هي سبب الصوت، مش مكسوره او مش بتخبط في حاجه. فلازم نشوف ايه السبب من داخل الغساله نفسها، علشان ما يعملش مشكله تانية. فدي معظم الاسباب اللي بتحصل في الغساله، والصوت العالي. وشكرا. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.